السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد من أصدقائي هنا في القناة كذا مرة يطلب مني إن هو عايز يعرف شكل اللي عامل عملية PRK إزاي بيبان على فحص البنتاكام. في الحلقة دي هنقول لكم إزاي اللي عامل تصحيح بيبان على البنتاكام. وغالبا هو عايز يقدم في كلية أو حاجة وهم هيعملوا له الاختبار، فهو خايف إن هو يبان. فبرضه عايز أوضح ان الموضوع مختلف من حد للتاني. لما نكون مصححين مقاسات عاليه ممكن تبان، لو واحد مش مصحح مقاسات عاليه ممكن اللي احنا هنقوله دلوقتي ما يبانش على فحص البنتاكام. وعايزين نعرف هو اللي عامل تصحيح المفروض الليزر بيعمل ايه. المفروض الليزر في قصر النظر بينزل في منتصف القرنية بدايرة بقى مختلفة من حد للتاني على حسب ما احنا حددنا، 6.5 7. المهم ان القرنية عرضها تقريبا 11 ل 11 ونص. الليزر طبعا مش هيتضرب على المنطقة دي كلها، فالليزر هيتضرب على منطقة. فلما الليزر يتضرب على منطقة هيعمل ايه فيها؟ هيقلل من السمك في الحتة اللي اتضرب فيها دي، وهيعمل حاجة كمان، هيقلل من تحدب القرنية في الحتة دي. فهيبقى عندنا حتة في منتصف القرنية السمك فيها قليل، وكمان قرايات التحدب فيها قليلة. عشان كده لما بنشوفها بنعرف على طول ان الشخص ده عامل تصحيح نظر. والعكس صحيح في اللي عامل طول نظر. تصحيح طول النظر بيتضرب على اطراف القرنية، فيحصل ايه في طرف القرنية؟ يحصل في طرف القرنية ان هي السمك في الحتة دي هتقل، ويحصل ايه تاني؟ التحدب في منتصف القرنية هيزيد. والحاله اللي معانا النهارده حاله كانت عامله PRK بقى لها تقريبا حوالي 3 او 4 شهور، وصورناها وورينا لحضراتكم النتيجه. ده فحص القرنيه اهو، وهنشوف الخريطه بتاعت قوه القرنيه. شايفين الحلقه الدائريه دي؟ المنظر ده مش المنظر الطبيعي بتاع قوه القرنيه. شايفين بقى القرايات اللي جوه الحلقه دي؟ اللي جوه الحلقه دي او الدايره دي الدايره بتاعت التصحيح بتاعت الليزر. فالمفترض ان احنا زي ما قلنا ان قوه القرنيه في النص بتكون اعلى من الطرف. طب شايفين الدايره اللي في النص؟ القرايات كلها اقل من الطرف، 37 42 35 36، بينما الاطراف اعلى شويه من النص. فده يقول لك ان الليزر قلل من قوه القرنيه في الحته الدايره اللي هي في النص دي. طب هنروح بقى دلوقتي لسمك القرنيه. شايفين الحته اللي في النص؟ المنتصف بتاع القرنيه 509. طب النقط اللي حواليها 600، لو طلعتوا اكتر هتلاقي 700. يعني برضو ان سمك القرنيه قل في الدايره اللي في النص. طبعا موضوع السمك ما هواش لوحده دليل، بس لازم يكون مع القوه. لما يكون القوه مع السمك لا، يبقى احنا دلوقتي هنقول ان حصل ليزر او اتضرب ليزر في نص القرنيه. ولو هنروح للخريطه دي شايفين اسمها ايه؟ elevation versus normality. يعني بقارن الارتفاعات بتاع سطح القرنيه مقارنه بالطبيعي. هو هنا بيقول لنا الحته اللي في النص دي قل بمقدار 18 مايكرون، فمعنى كده برضو ان القرنيه دي مضروب عليها ليزر. ولما نروح لتقييم الكمبيوتر النهائي والكلاسيفيكيشن التقسيمه هنلاقيه كاتب اهو مايوبيك بوست اوب، يعني ما بعد تصحيح قصر النظر. ده اللي بيبان على البنتاكام. انا الفيديو يكون فات حضراتكم. لو شايف ان المحتوى بتاعنا مميز تقدر ان انت ترشحه لحد من زمايلك. تقدروا تدعمونا ان انتوا تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس، تعملوا لايك على الفيديوهات، وتقولوا لنا ايه الموضوعات اللي احنا حابين نتكلم عنها بعد كده. كان معاكم دكتور محمد جوده، مع السلامه.